كندا، شو بدنا نعمل براس السنة؟ ما بعرف. شو رأيك نحكي ال group ونعمل حفلة؟ ايه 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 موافقة. وكلنا نلبس أبيض. ليش مو أسود؟ لأنه الأبيض لوني المفضل. okay. والدبدوب، واللي بيفوز بيربح مليون دولار. تقابلنا لما كنا بالصف الثاني بالمدرسة، يعني كنا رفقة ولهاليوم كمان، بس ما بنلتقى كتير، بس بالصدف. وين كنتوا وقت الحادثة؟ Happy New Year! غريب هيك تنطفى عندكم بالعادة؟ لا. كيف كان شكل الدعوة اللي بعتيها للكل وشو كان مكتوب عليها؟ بما أن ثيم الحفلة كان لونه أبيض، فظرف الدعوة كمان كان لونه أبيض، والدعوة كان مكتوب فيها تاريخ الحفلة واللي هو راس السنة، مكان الحفلة بيتنا، وال dress code أبيض. عم اقول لك كندا ما دخلها باللي صار، قلت كتير فسألته بيني وبينه مشان ما أحرجه قدام أي حدا. بس الفكرة إنه نحن ما عزمناه ولا بعتنا له أي دعوة. في مشكلة، الدعوة عندها نفس شكل دعوتنا، وما حدا بيعرف شكل الدعوة غير اللي دعيناهم. ما لاحظت حدا لأني كنت مشغولة بترتيب الحفلة، بس كان في حدا خبرنا قبل بيوم إنه ما رح يجي على الحفلة، فجأة وبنص الحفلة إجا. تفاجأنا بصراحة. لما رحت على المطبخ أجيب الكيك، سمعت في حدا بالغرفة اللي جنبنا عم يقول رح أقتلك. والشخص كان حازم.